حديقة أمي. أمي تمتلك حديقة أنيقة ومزهريات. حديقة أمي تبدأ من رقعة بمحاذاة غرفة الأولاد العتيقة في المالكية. ترفع معدل الياسمين المنثور على أكتاف السياج والشرفات وبين أصابع العشاق وعيون المارة في أرجاء المدن الأخر. حديقة أمي حزينة تقترب من المطارات، تقيم وتغادر بلا بطاقة رسمية. حديقة أمي لا تنتهي في تورونتو وتوزع أشجارها بلا مقابل. بين كريات الدم يعشعش مجهول يشبه الحنين إليها وأكثر. أمي منشغلة عني كعادتها، ومن خصالها العتيقة أنها ما زالت تستيقظ قبل الحديقة وقبل الندى. تعرف كم برعما من الورد تفتح في الليل وتبتسم. تعرف كم ساعة وليلة يحتاج البرعم الآخر للتفتح لمعانقة الصباح. أمي لا يفوتها أن تنقي فستان حديقتها من الأعشاب الدخيلة. تعرف الكائنات المتطفلة الضارة والأليفة. بينها وبين تراب الحديقة أسرار. أنشغل طويلا عن أمي، وكلما أردت أن أستحضرها أراها خلف التنور العتيق. أرى عددا كبيرا من الأطفال، وليسوا جميعهم أخوتي، ينتظرون أمي ورغيفها. وصلت اليوم. كانت أمي قد أنجزت كل شيء كعادتها، تكبد نفسها عناء شديدا كي تقطع عن الجارات وشوشاتهن وكي تسمع مديحا أنيق نظيف بيت السيدة. أمي لم تنس أن تمسح الغبار عن صور أحفادها الصغار الذين لم ترهم، ويصعب عليها حتى النطق بأسمائهم. متعبة أمي ككل الأمهات، وحين أصل أراها نائمة كطفلة لم تكبر. بصمت أقطف فرعا من شجرة في الركن، شجرة أطلقت هي عليها اسم جاكي. أقبل وجه أمي، حديقتنا والصباحات التي لا تحد.